بسم الله الرحمن الرحيم. والله الجزائر هذه فيها خير. ديما نعدي ساعة ساعة نلقى السيد هذا خونا هذا نلقاه ويجيب la moto تاعو ويجيب شكاير، هام شكاير، ويجيب ال râteau وتلقاه ينظف البحر. vraiment حرت والله العظيم وحده. La famille ça va ياك la famille. السلام عليكم. والله يا خويا انا نسقسيك، سامحني يا من باب الفضول. تبع شريك انت وحدك؟ الله يبارك. تشري شاشيات وتنظف هكا، ربي يبارك. الله يبارك. وسمك الله؟ انا عبد الله. عبد الله يبارك. Vous habitez où عبد الله؟ انا في هنا. الله كيما الفكرة دي يا عبد الله؟ لا تعجبني قصتي. والله تعجبني. تسمى فيها اجر. sport اجر كله. وتطلب البحر كامل. والله شيء نقدر انا. ومن بعد وين شكاير وتخليهم هنا؟ والله وين تعدي البلد. الله يبارك يا عبد الله. لقمة ما تاكلش يا عبد الله؟ انا؟ عبد الله صاحبي. لا والله والو، ماشي من باب والله والو. لا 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 ماشي قضية في النية يا عبد الله. ظريف ظريف. الله يبارك. وش تخدم عبد الله؟ انا؟ طيب. médecin. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. ربي يبارك. انت traumatologue. ربي يبارك ربي يبارك. ربي يكمل لك ان شاء الله. C'est un plaisir يا خويا. Je suis très heureux de votre connaissance خويا عبد الله. الله يبارك. لازم نحكي من numéro التليفون تاعك عبد الله، نولي صحيبك انا. نولي معاك وكاين ولد فاميلا. والله يا ناس عنابه والله العظيم حرد. يجي كي مكة ينظف البحر سنكلو شقي. C'est un médecin الله يبارك. وش نسميه مهبول هذا. خير ما يقعد في ال quartier، خير ما يطيح في الناس. يلم في الزبل تاع في بلادو. ربي يكمل لك اخويا عبد الله. انا عجزت باش نهضر قدامك والله عجزت. عبد الله c'est un plaisir اخويا. السلام عليكم.